العليم أستغفر الله عظيم أستغفر الله العظيم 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 إنه الغفور الرحيم أفضل ذكر فاعلم أنه قول لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي الباب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله